عاديه. لا قارناها ب si on compare le Maroc مع النيجر، surtout les plans، لا مقارنة مع وجود الفريق، وبالاخص مازال ملي كتلعب ب10، déjà ب11 كنكونوا واحلين. والمشكل اللي لقينا اليوم هو chaque fois le début de septembre عندنا مشاكل. النص ديال اللعابه ديالنا باقي كاع ما بداوش ال championnat ديالو، ما عندهمش le rythme اللي كيخصو يكون، ما عندهمش la compétition اللي كيخصو تكون. واخا كتحاول ترقع، يمكن لك ترقع مع موريتانيا، ترقع مع منتخبات اللي في ال niveau ديالنا. باش ترقع مع منتخب من حجم المنتخب المغربي، يمكن لك الا تشوف هذه الحصة او تقدر تشوف اكثر. وهادشي انا كنت كنتخوف منه، رغم واحد الوقيته دخلنا في المباراة وبدينا كنحاولوا نقدر، ماشي غادي نربحوا ولا غادي نتعادلوا، باش نخرجوا au moins la tête haute. ولكن تنظن بان الطرد ديال لطيف زاد الطين بله.